ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت.